السلام عليكم البنات، اليوم جيتكم بواحد الفيديو ديال les nuggets اللي تيبغيوهم الدراري كاملين، وقلت علاش لا ما غاديش نشاركهم معاكم. على بركة الله غادي نبداو بدجاج ديال la dinde، ستة ديال la dinde. بما ان هاد الوقت طايح الثمن ديالو، قلت علاش لا ما نستغلش الفرصة، حيت شحال من les nuggets تنشريوهم مثلا هذوك ديال الكيلو ما تيعجبوناش. دابا غادي نبداو. خاصنا نحتاجو la dinde، غادي نحتاجو خلاص la chapelure، غادي نحتاجو طحين، وغادي نحتاجو البيض. بالنسبة la chapelure، انا دابا اللي خدمت هي هذه الاسيوية، كانت عندي كنت اول غادي نخدم بها هاد الكروفيت ما كسبش. المهم غادي نخدمو بها les nuggets، علاش لا. غادي نديرو الفرomاج. نتوما يمكن لكم ديروا الفرomاج شحال القدر اللي بغيتو، ويمكن لكم ديروا فرomاج احمر ولا شي حاجة اللي بغيتو، ماشي بالضبط هذا. غادي نحتاجو مليحة، غنحتاجو الابزار، غنحتاجو بودرة ثوم، وغادي نحتاجو la moutarde. صافي غادي نطحنو كلشي وغادي نجمعوه. انا غادي نطحنو وهاديك الساعات غادي نرجع معكم في الفيديو ان شاء الله. ها انتم البنات بعد ما طحناها، طحنا جميع المكونات. دابا غادي نقادو الاشكال. يمكن لكم نتوما ديروا الشكل اللي بغيتو، ولا لقيتو les vidéos القدام راكم درتو على شكل واحد اخر، يعني الا بغيتو تشوفوا les vidéos القدام. هي جات في الحقيقة زوينة ولذيذه. المهم تتبدلوا الشكل وصافي، يعني تتوجدوا من وليداتكم من المدرسة، هكا ولا جاهم الجوع في العشية تتلقاوهم. يعني تنفضلهم على هذوك les nuggets ديال الكيلو. هذوك les nuggets ديال الكيلو ديال la dinde ما تيجيوش لذيذين بزاف، وهادو خلاص مقادينهم بالدار. يعني واحد الحاجة اللي حيت تكون مقاده في الدار تتكون شي حاجة زوينة. ها نتوما على هذا الشكل هكا، ويمكن لكم كيف قلت لكم نتوما ديروا الاشكال اللي بغيتو. صافي من بعد ما تنبقى غادية هكا، بعد ما وجدنا الشكيلات اللي درنا، دابا غادي نديروهم كما كتشوفوا. غنقاد معكم هادو، تنهزهم تنديرهم في الدقيق الابيض يعني الطحين، وموراهم تنديرها في البيض، وعاد تنديرهم في la chapelure. تنبقى غادي على هاد الطريقة هادي فيهم كاملين. لا ويلي غادي نبين حتى هذاك. نعم، دايرة في الثلاجة جنبي. ايوا هي. هو قال لي من الافضل نديروه في شي طويصه هكا ونديرو la chapelure باش ما نبقاوش معذبين، يعني بالنسبة للزيت تتعذبي شي شوية هكاك باش تخلطيها دغيا دغيا. يلا كمل العجينة. لا كي درتي لها ماشي بحال ديالي. شنو هي؟ المهم هانتوما كي تتشوفوه هذا هو الشكل النهائي، هانتوما كي جا. ودابا غادي نحشيه في فريكو باش يقبط راسو، ومن بعد يمكن لكم ديروه في شي خنيشات لا شي حويجه، حتى فوق ما تحتاجوه تتجبدوه تتقليوهم. وبالنسبة للغلط اللي درت اللي ما ديروش نتوما، من الافضل ما تلاصقوهمش، يعني ديروا شي بلاطو ديروا عليه ميكا وحطوا كل وحده بوحديتها هكا وغطيوه وحشيوه في congélateur. هذا من الافضل، لان انا محد درتو هكا وغطيتو بداو تيتلاصقوا ليا، يعني محد بديت تنحلهم لقيت شي شويش ديال الصعوبة، يعني هذا هو اللي لقيت. ما ديروش نفس الغلط اللي درت. صافي محد تيجمد لكم في congélateur تتجبدوه تديروه في ميكات وتيجيك بحال les nuggets ديال الزنقة وتيجي لذيذ. انا غادي نوريكم كي جا. صافي باش زوين باش تيقول لكم الوليدات فيهم الجوع تتنوضوا ديباني لهم دغيا دغيا. هنا درت له les nems ودرت له les chicken، ها نتوما شوفوا كي جاو قليتهم. من الافضل تتقليهم تيجيو لذيذين. خلاص les nems لا بغيتو راه كاين les vidéos اللي قبل راه فيهم les nems وداكشي، وهنا تيجربها معاكم. كي جاتك؟ صفاقوتي بحال جات فيهم زوينة. عجباتك؟ اما حسن هو اللي تيتشرب في الزنقة. هو عجبك؟ بداو نديروه علي انت انا انت اللي سكت مزيان سيدي، انت سكتي ما قد تسمعي يا ماما. يلا قولهم تهلاو في راسكم. تهلاو في راسكم، bye bye. المهم انا قليتو وجربتو معاكم، تنتمنى ان شاء الله يعجبكم. وكيف قلت لكم راه كاين des vidéos قبل كنت درت فيهم نيت chicken ودرتو على طريقه واحدة اخرى بشي جوج طرق تقريبا لا ثلاثة، حتى هو كان جا زويون وقلت علاش لا ما نجربوش معاكم. واحد الحاجة حتى تعجبني تنجربها معاكم، واكثريه فاش تتصدق ولا ما صدقاتش تنمشي نمسحها في خطره. المهم البنات هذا الاخر ديال الفيديو، تنتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم، ولا عجبكم ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم ب les commentaires ديالكم، واللي ما ابونيش تابونا، وشوفوا les vidéos القدام، واي فيديو عجبكم خليو لي فيه like باش نعرف الفيديوهات اللي تيعجبوكم باش نبدا نشارك معكم ان شاء الله بحالهم. بعد الخطرة حتى تنقول غادي نحبس يوتيوب وما نعاودش نديرها، وهذاك ال vice ديال اليوتيوب ما تيبغيش يمشي. المهم تهلاو لي فراسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.